مرحبا بكم. في هذا الفيديو غادي نمشيو للمكون لكسيك صفحة 62 في الوحدة الثالثة دائما باش نشوفو الدرس ديالنا اللي هو لو ليكسيك تيماتيك. لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس هو ديكوفغيغ لا نوسيون دو ليكسيك تيماتيك، يعني غادي نتعرفو على المفهوم ديال لو ليكسيك تيماتيك. قبل البدء أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصل لكم كل جديد إن شاء الله. إذا قلنا le lexique thématique. J'observe et je découvre. Chaque pays a ses cérémonies et ses fêtes. Elles peuvent être nationales ou religieuses, locales ou régionales. Chacun participe à la célébration de ces moments importants. On les fête différents ou bien de différentes manières, le plus souvent dans la joie et le bonheur. إن هذا هو النص ديال انطلاق كيهدر على الحفلات، لأن حنا في الوحدة ديال لي فيت اي لي سيريموني. إذن قال لك شاك باي ا سي سيريموني اي سي فيت، إن كل بلد له حفلاته الخاصة. Elles peuvent être nationales، ممكن تكون وطنية يعني على مستوى الوطن فقط، أو religieuses أو لا دينية، local ولا محلية، أو régional أو لا جهوية يعني من جهة إلى جهة. Chacun participe à la célébration de ces moments importants. كل واحد يشارك أو يساهم في الاحتفال بهذه اللحظات الهامة. On les fête de différentes manières. نحتفل بها بطرق مختلفة. Le plus souvent dans la joie et le bonheur. غالبا نحتفل بهذه الحفلات في جو من السعادة والمرح. Je manipule et je réfléchis. Est-ce que tous les pays ont les mêmes fêtes? D'après le texte. انطلاقا من النص. Est-ce que tous les pays ont les mêmes fêtes؟ واش جميع البلدان لها نفس الحفلات أو الأعياد؟ إذن لا ريبونس بيان سور غادي تكون نو. حيت قلنا شاك باي ا سي سيريموني اي سي فيت، إذن ماشي كل بلد أو كل البلدان عندهم نفس الحفلات والأعياد. دونك غادي نقولو نو، chaque pays a ses fêtes ou bien ses cérémonies. Deuxième question. Cite une fête nationale ou une fête religieuse de ton pays. اذكر حفلة وطنية وحفلة دينية في بلدك. دونك حنا في المغرب غادي نذكروا واحد الحفلة وطنية وواحد الحفلة دينية. إلا بغينا نذكروا أكثر نذكروهم. بالنسبة للجواب دونك غادي نقولوا فيت ناسيونال باغ اكزومبل لا فيت دو ترون، و فيت ريليجيوز عيد الأضحى مثلا. لا فيت دو ترون هي عيد العرش، دونك فيت ناسيونال يعني حفلة وطنية. وعيد الأضحى راه باين، دونك هو عيد الأضحى، دونك سيتي فيت ريليجيوز. ممكن مثلا نقولوا فيت ريليجيوز نقولوا عيد الفطر. ممكن نقولوا فيت ناسيونال باغ اكزومبل نديرو لا فيت دانديبوندونس باغ اكزومبل اتسيتيرا. يعني نختاروا حفلة وطنية وحفلة دينية. Troisième question. Cherche dans le texte les mots qui sont en relation avec la fête. قال لك ابحث في النص ديال الانطلاق الكلمات اللي عندها علاقة بالحفلة ونكتبوهم. إذن الكلمات اللي عندها علاقة بالفيت بالأعياد عندنا سيريموني اللي كتعني فيت، يعني سيريموني ولا فيت، نقولوا سيريموني ولا فيت. عندنا كلمة فيت ناسيونال، religieuse, locale, régionale, célébration. célébration يعني الاحتفال. كلشي هاد الكلمات عندها علاقة بالأعياد. دونك
كنقولوا المعجم الخاص بالحفلات، ou bien le lexique thématique relatif au fait، يعني المعجم الخاص بالحفلات. غادي ندوزو للجغوتيا. Autour d'un thème, il y a un lexique précis dont on peut se servir. حول واحد الموضوع معين كاين واحد المعجم دقيق ولا خاص اللي ممكن نستعملوه. كل موضوع عنده واحد المعجم خاص. Voici des exemples du lexique thématique des fêtes et des coutumes. قال لك إليكم واحد المعجم الخاص بالحفلات والتقاليد. les coutumes هما التقاليد أو العادات. coutume العادات. عندنا fête الحفلة، fêter يعني le verbe واحتفل، célébration احتفال، cérémonie اللي عندها المعنى ديال fête، commémorer le verbe يعني احتفال كنقولوا fêter ولا commémorer، local محلي شي حاجة تكون محلية، national وطنية، régional جهوية، religieuse دينية، traditionnel تقليدية، mariage زواج أو زفاف، باتيم هو العقيقة أو السبوع، fiancé أو bien fiançailles اللي هو الخطوبة، naissance الازدياد أو الولادة، فيستيفال مهرجان، كارنفال هو واحد الاحتفال كيكون كبير تقريبا بحال الفيستيفال، غير الفرق بيناتهم ان الفيستيفال كيكون فني وكارنفال كيكون يعني حفل ديال التنكر. كيرميس هو معرض، كنقولوا معرض. دونك هذا هو الفقره ديالنا ديال الدرس ديالنا اللي خصنا نتذكروه. دابا غادي ندوزو للفقره ديال جو مونطرين. اذا فهمنا ما معنى لو ليكسيك تيماتيك. قلنا هو واحد المعجم كيكون خاص بواحد الموضوع معين. دونك ليكسيك تيماتيك يعني معجم خاص بواحد الموضوع. ليكسيك تيماتيك يعني ريلاتيف انتيم يعني خاص بواحد الموضوع. غادي ندوزو لجو مونطرين. دونك عندنا ليكزرسيس نيميرو 4 غولي شاك فيت ا سا ديفينيسيون. نعطونا مجموعه ديال الحفلات، قال لك وصل كل حفله ولا كل عيد بالتعريف ديالو. دونك عندنا كيرمس، كارنفال، باتيم، فيستيفال، انيفرسير. اذا غادي نبداو بالتعاريف، نشرحوا التعاريف ونشوفوا كل تعريف شنو هو المصطلح اللي يجي معاه. دونك عندنا première définition c'est une fête où l'on se déguise et on défile. يعني شنو هي ديك الحفله اللي كنديروا فيها الاقنعه، يعني تنكر كنقول تنكر يعني كنلبسوا الاقنعه، و اي اون ديفيل كنديروا على شكل مواكب، كنمشيو في مواكب يعني في مجموعات. دونك هاد لافيت هذه هو اللي كيتسمى كارنفال. كارنفال سي اون فيت او لون سو ديغيز اي اون ديفيل، يعني كنتنكروا فيه، كنلبسوا اقنعه مختلفه، كنبقاو نمشيو في الشوارع على شكل مواكب. Deuxième définition, c'est une fête en plein air où il y a des jeux. واحد الحفلة اللي كتكون في الهواء الطلق وكتكون فيها الألعاب، يعني بحال لافواغ ولا فيريا. لافواغ ولا كنقولوا لافواغ ولا فيريا. هذه هي كيرميس. دونك كيرميس عندها المعنى تقريبا ديال لافواغ. Troisième définition, c'est une fête organisée pour célébrer le jour de naissance. حفلة كننظموها باش نحتفلوا بعيد الميلاد من النهار اللي زادينا فيه. دونك هذا باين هو l'anniversaire. Quatrième définition, c'est une cérémonie pendant laquelle on donne un prénom au nouveau-né. الحفلة اللي كنعطيو فيها الاسم للمولود الجديد، قلنا هو لو باتيم، كتسمى بالعربية العقيقة ولا كنقولوا بالدارجة السبوع. Dernière définition, c'est un ensemble de spectacles qui se passe pendant plusieurs jours. هو مجموعة من المناظر اللي كتمر في عدة أيام، وهو فيستيفال مهرجان، كتكون فيها مشاهد فنية موسيقية إلى آخره، كنقولوا فيستيفال.
L'exercice numéro 5. Barre l'intrus dans chaque site chaque liste plutôt يعني شطب على الكلمة الداخلة في كل لائحة. عندنا لا ليست A و لا ليست B. دونك عندنا A la fête fêter un foulard un fitard. شنو هي الكلمة اللي دخلت لنا هنا اللي ما عندهاش العلاقة بالأعياد؟ دونك هذه الكلمة هي ان فولار كتعني الحجاب ولا فولار نقولوا فولار. B cela célébrer la célébration célèbre. cela كتعني هذا célébrer احتفال la célébration احتفال célèbre يعني le verbe ديال célébrer يعني conjugué. دونك هنا الكلمة اللي ما عندهاش معنى هنا أو اللي ما عندهاش بلاصة هنا هي cela. L'exercice numéro 6. Relie chaque fête à la tradition qui lui correspond. في هذا التمرين قال لك صل كل عيد بالتقليد الخاص به. يعني كل حفلة أو كل عيد شنو هي المناسبة اللي كنحتفلوا به. دونك عندنا 1er ماي عيد الفطر نوي دو ديستان عيد الأضحى لو 1er محرم. دونك 1er ماي باين يعني الأول من شهر ماي. عيد الفطر هو عيد الفطر. نوي دو ديستان هي ليلة القدر. عيد الأضحى هو عيد الأضحى. لو 1er محرم هو الأول من شهر محرم. دونك التعريف الأول عندنا en fait le nouvel an de l'Hégire on présente des vœux. يعني نحتفل بالعام الجديد الهجري ونقدم التهاني والتبريكات. donc on présente des vœux يعني نقدم التهاني. دونك شنو هو اليوم اللي كنحتفلوا به بالعام الجديد الهجري؟ دونك هو لو 1er محرم. دونك التعريف الأول غادي يمشي مع لو 1er محرم ou bien la tradition. Deuxième tradition, on sacrifie un mouton. نضحي بكبش. On sacrifie un mouton. Donc c'est عيد الأضحى. عيد الأضحى أو العيد الكبير. On fête le travail. On organise des défilés. نحتفل بالشغل وننظم مواكب. دونك شنو هو اليوم اللي كنحتفلوا به بالشغل أو بالعمل؟ دونك هو لو 1er ماي. دونك معروف أن الأول من شهر ماي أو فاتح ماي هو عيد الشغل. كنقولوا عيد الشغل. Puis عندنا on va à la mosquée pour participer à la veillée religieuse. نذهب إلى المسجد للمشاركة في السهرة الدينية. دونك la veillée religieuse هي nuit du destin ليلة القدر. Dernière tradition, on fête la fin du Ramadan, on rend visite à la famille et aux amis. نحتفل بنهاية شهر رمضان ويعني نزور العائلة والأصدقاء. دونك هو عيد الفطر. عيد الفطر. Je m'évalue. L'exercice numéro 7. Complète les phrases avec le mot qui convient. أتمم الجمل بالكلمات المناسبة. دونك عندنا cérémonie, vœu, feu d'artifice. دونك ثلاثة الكلمات غادي نكملوا بها ثلاثة الجمل اللي هما A B C. دونك cérémonie قلنا هي فيت يعني كنقولوا cérémonie أو بيان فيت. vœu هي التهاني. feu d'artifice هو الألعاب النارية feu d'artifice. دونك la phrase A. Vous admirez la beauté des. Vous admirez la beauté des. يعني تحب جمال شي حاجة. دونك مادام عندنا هنا دي دونك خصنا نقلبوا على شي حاجة اللي راها في البلوريال اللي راها في الجمع. دونك شنو اللي راها في الجمع هنايا فو دارتيفيس. دونك فو كتلاحظوا بأنها كتسالى بإكس دونك راها في البلوريال. دونك غادي نقول vous admirez la beauté des feux d'artifice. يعني أنت تحب جمال الألعاب النارية. دونك الألعاب النارية منين كنديروا فيهم النار كيعطيو مشاهد ولا مناظر جميلة. ب
les parents de la mariée ont organisé deux mariages. يعني الآباء ديال الزوجة ديال العروسة نظموا واحد الحاجة ديال الزواج. دونك شنو هي هاد الحاجة؟ هي لا cérémonie. Donc les parents de la mariée ont organisé une cérémonie de mariage. Donc نظموا حفلة الزواج. Donc cérémonie راها féminin. Donc راها مسبوقة ب une cérémonie. كنقولوا une cérémonie. C'est tu présentes thé à toute la famille à l'occasion de l'Eid al-Fitr. تقدم كذا لجميع العائلة أثناء عيد الفطر. دونك ماذا نقدم للعائلة أو للأصدقاء؟ نقدم التهاني والتبريكات. دونك غادي نقول tu présentes tes vœux à toute la famille à l'occasion de l'Eid al-Fitr. يعني تقدم التهاني لجميع أفراد العائلة بمناسبة عيد الفطر. L'exercice numéro 8. Utilise le verbe célébrer dans une phrase et fête nationale dans une autre. دونك تعطينا جوج ديال الجمل، تكتب لينا الاولى دير تستعمل فيها لو فيرب سيليبري احتفل، وتكتب واحد الجمله اخرى تستعمل فيها فيت ناسيونال. فيت ناسيونال كتعني عيد وطني. دونك هاد التمرين غادي نخليه مفتوح. حاولوا تلقاو لينا تكتبوا جوج جمل تستعمل في الاولى لو فيرب سيليبري اللي قلنا هو احتفل، وفي الجمله الثانيه تستعملوا فيه يعني تكتبوا الكلمة ديال فيت ناسيونال في هذه الجملة هذه. إذا كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو ولا الدرس. أشكركم على حسن المتابعة والإنصات. أتمنى لكم مسيرة دراسية موفقة وإلى اللقاء.